أهلا بيكم. النهاردة عايز أتكلم عن موضوع في كتير مننا بيقابلوه، أو ممكن معظمنا، وهو التظاهر بالسعادة، أو زي ما بنقول بالمصري كده إن أنت تتصنع السعادة. الكلام ده بيكون أكتر شيء متحير لأي بني آدم. أي بني آدم بيحيره الموضوع ده، بمعنى إن أنت بيبقى عندك احتياجات ورغبات جوه مشاعرك، لكن بتعمل حاجة تانية، يعني تتعامل مع الناس بطريقة غير اللي جواك. زي ما بنقوله كده النفاق الاجتماعي، والكلام اللي هو كله ملوش مبرر وملوش لازمة، وبيضيع منك حياتك وبيضيع منك عمرك، وفي الآخر ما بتحسش بحاجة مهما كسبت. يعني ممكن في ناس ممكن تكسب حاجات عن طريق التظاهر والنفاق والكلام ده، لكن انت جوه نفسك يبقى لازم حاجة ضغط عليك كده. وبعدين ده بيدخلك في دايرة تانية، اللي هي انت بتحكم على الناس. يعني مثلا عندنا احنا في الشرق الأوسط أو في مصر مثلا يقول لك ده أوروبي، ده معرفش بيعملوا ايه، دول بيعملوا ايه، وهم أصلا نفسهم اللي هم يعيشوا نفس الحياة دي. مش حكاية فلوس ونظافة وشوارع نظيفة والكلام ده كله، لأ، لكن هو نفسه جوهر الإنسان نفسه يعيش زي الناس دول. فالكلام ده بيخليك عندك ازدواجية في مشاعرك، وحاسس ان انت مش عارف تمشي فين. يعني انا امشي مع دول ولا امشي مع دول ولا امشي مع نفسي؟ لا، امشي مع نفسك. لان التحرر، مش هجيب لك كلمة تحرر يعني زي الحاجات بقى هقول لك بقى اللي انت هتعمل كذا وتعمل كذا، اللي انا اصلا مش انا بتاع تنمية بشرية ولا بفهم في الكلام ده كله. انا بتكلم كإنسان. انا دلوقتي في منتصف الثلاثينات، يعني داخل في منتصف نص الثلاثينات كده. فالواحد يعني مش شاف كتير قوي هيدي نصايح لحد، لا. انا بتكلم تجربة الحياة. انا شايف الحياة هو كلها طريق، واحنا كلنا ماشيين في نفس التجربة دي، فكل واحد بيشوفها من وجهة نظره. فنرجع تاني نقول لك كان في معادلة، اللي انت بتشعر بايه وبتطبق ايه. يعني انت ايه اللي جواك انت حاسس بيه، وبتطبق ايه في الناحية التانية. ومن الاخر كده طريق الخلاص هو اللازم اللي انت اللي تحس بيه تعمله. مش معنى ان انت يكون عندك افكار متطرفة يعني بقول لك اعمله يطلع قتل الناس، لا. انا بتكلم في نقطة اللي انت تحس بيه فعلا. انا شايف نفسي عايز ابقى اعمل كده، دي سعادتي في الحكاية دي، او في المبدأ ده. فيعني لازم كلنا نحترم حاجة اسمها الضعف الانساني. مفيش حد فينا كامل. فحسب معتقدك، يعني انا مثلا حسب معتقدي كمال لله وحده، واعتقد كل الاديان كده. يعني لو حتى لو انت حتى مش مؤمن باديان، فانت لازم تعرف ان احنا كلنا بنكمل بعض. الكلام ده ممكن مش بيحصل هنا. يعني احنا هنا عندنا حكاية الأنانية، وانا مش ساخط على يعني اللي احنا مصريين بس، لا، هو معظم البني ادمين كده. انت حتى لما تيجي تبص على الناس بتوع بره وكده، لما يجي لهم حتى لاجئين وكده، هم من جواهم بيبقوا زعلانين. احنا لا، حاسين ان دي ارضنا وحاسين ان دي حاجتنا. يعني دي حاجه في النفس البشريه. وزي ما قلنا المفروض انت تبقى ما تعيش خلف الماسكات، ما يبقاش عندك اقنعه عايش بيها. ممكن تكون مفروض عليك. انا مش بكلمك يعني حكايه اللي احنا كلنا في مدينه فاضله هنا وعايشين كلنا الانسانيه على احسن مستوياتها، لا. لكن بقول لك ما تهربش باللي انت حاسه. يعني يعني مثلا مثال هنا في الشرق الاوسط او في مصر، كله بيجي للتدين ازاي. انا ما دخلتش جوه قلوب الناس يعني عشان محدش يغلطني، لكن في كتير يعني هو تحس ان هو يتصنع الايمان ويتصنع الدين وكده، ويبين في تصرفاته وسلوكه. يعني لان اسهل شيء انت ممكن تعمله انت تدعي ان انت اللي انت عندك صاحب فضيله وصاحب يعني تبقى انت عايز كده، يعني تيجي تتكلم مع الناس ربنا يبارك لك والله انت راجل محترم والكلام ده، وانت عارف ان انت مش كده، او انا مش كده. يعني كل بني ادم بيبقى عنده يعني جواه عارف نفسه كويس. ودي مش دعوه ان احنا هنحكم على الناس نقول لا انت المفروض انت مش حاسس بكده. لو شفت حد يعني مثلا ممكن يكون متدين بجد، يعني ما تقوليش لا انت راجل بتصنع وكده، لا. لكن في ناس بيبقوا باين عليهم يعني، وخدوها تجارة دين مثلا. يعني كلها تبقى تجارة أديان. وعلى فكرة الكلام ده مش عندنا بس، يعني انت بره عندك برضو في أمريكا وكام كده فبينتقدوا الكلام ده. يعني في مثلا كنايس وكده، تلاقي مثلا هو صاحب اللي هو
السيس الكبير بتاعهم كده عايش في فيلا كبيرة وعربيات وأحلى عيشة ويلموا تبرعات وكده. لكن الفكرة عندنا احنا عشان التطرف بيبقى بيقلب لحاجات تانية يعني هم بيخافوا منها. وبرضه دي رسالة أحب أوجهها اللي مش كل في الشرق الأوسط متطرفين والكلام ده، لا ده بالعكس، هم نفسهم يعيشوا زي الفكر الغربي، إلا بقى القلة اللي هم بيروحوا يعيشوا هناك يعملوا رجوع يعيشوا هناك، وتلاقيهم برضه دماغهم بعد ما ياخدوا الامتيازات وكل حاجة يقول لك لا عايزينها تبقى زي ما احنا شايفين والكلام ده كله. فكل الكلام ده يعني في النفس الإنسانية ما يسواش شيء إلا نفسك. يعني هنا الهدف من الفيديو ده أنا عامله ده إيه؟ ما تسمعش إلا نفسك جوه أعماقك. يعني بص أنا كنت بحسبها كل بني آدم في روحه في بصمة زي بصمة صبعك كده، هتلاقي كل الناس مختلفة ببصمة إيدها. فأنت برضو الحاجة الروحية اللي جواك وملاش دعوة بالدين، يعني أنت بيبقى ليك حاجة كده عايزها وبتسعى لها. أنا هو زي ما بقول أنا في منتصف التلاتينات دلوقتي ولسه عديت بمراحل اكتئاب وعديت وشفت كتير يعني، لكن لسه ما وصلتش اللي انا نفسي فيه برضه. واديني بقى يعني بحاول اللي انا اجيب ولو يعني مش كل الكلام زي ما انت مش عارف اقول ايه الصراحه. لكن اللي اقدر اقوله دلوقتي العلاج مش سهل، يعني انت تتكلم بتحرر كده، ومش لازم التحرر انت تقعد تشتم بقى في الناس وتشتم في السياسه وتشتم في الكلام ده، وده مش تعريس يعني، ده بيقول لك اللي انت لا انا بتكلم يعني بعوم التحرر، انت تحب نفسك الاول وشوف انت وجهتك لايه، وسيبك من كلام الناس لان هيبقى كله في ظهره هتلاقي التدين والكلام ده، وفي الباطن الكبت والامراض النفسيه. وكل ده احنا بنشوفه ده ليه؟ عشان محدش بيصارح نفسه بالحقيقه. انا واحد من الناس يعني ايه دلوقتي بدات اطلع واتكلم، معرفش كان عندي قناه قفلوها ليه مع اني كنتش بقول فيها حاجه غلط يعني، لكن اهو عملت قناه تانية وهنشوف. وشكرا ليكم، وانا معلش انا عندي زحمه افكار كده لان انا مش بحضر حاجه ولا بكتب حاجه قبل ما اطلع الحلقه، لكن هيكون ان شاء الله الايام الجايه هنزلكم حاجات بنقط محدده وكده، ومش هنلعبه يعني، ده نستوعب الكلام ده ويبقى الكلام كده ما بيننا وبين بعض بالبلدي كده زي ما بنقول. وشكرا ليكم.